السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديد. مع دابا البرد والشتاء، عرفتي واحد البروديه كنطيحوا مرادين، الرواح والكحه، ولا يشافي كل واحد مريض. مهم، انا عندي هاد الوصفه معتمده عندي، ديما كنديرها ليا ولوليداتي. فريمون مزيانه، كتعطي الراحه. المهم اللي فيه الكحه، اللي فيه الرواح. مهم نعطيكم المقادير، ماشي شي حاجه كثيره. عندنا ماشي نص كاس، يعني 4 كاس ديال الحامض، وعندنا العسل وزيت العود وواحد القرعه. انا كانت عندي قرعه ديال دوليبخان، ما كانش فيها كانت ديال وليداتي ديال لافيف. مهم غسلتها، كندير فيها، وعندي واحد كاسرول باش نديرو فيه هادشي. مهم نديرو قياس ديال الحامض، قياس ديال العسل، قياس ديال زيت العود، نديرو في الكاسرونه، نديروه على العافيه مهيله، واحد غير سخن، مهم يسخن باش يذوب داك العسل مع الزيت مع الحامض. ونرجعوه لهاد القرعه، نخليوه حتى يبرد. المهم ملي نبغيو نشربوه نهزوه هكا، ما نشربوش ديريكتومون، حيت كتكون الزيت الفوق. يعني ديما منين بغيت تشربوه شربوه هكا، يعني تشربوه بحال السيرو، معلقه في الصباح، معلقه في نص نهار، معلقه في الليل، يعني حتى تبراو. الا تسالى راح، يعني هذا يعني دواء مزيان احسن من داك السيرو. دي فوا كتكون فيك الكحه يابسه، كتشربي السيرو من الكحه، يعني دي فوا كيتخربقوا في الدويات. هذا مزيان الكحه اللي يعني اللي يابسه، واللي يعني الصدر ملي كيكون كيضر. مهم ما عرفتش كي كيقولوا له سمحوا لي سمحوا لي الا كان، حيت كنصورها ديريكتومون ما كنديرش المونتاج، سمحوا لي الا غلطت في شي حاجه. مهم هاد الوصفه فريمون مزيانه مزيانه بزاف، وان شاء الله ديروها وتعجبكم. ولا عجبتكم سمحوا لي ولا عجبتكم ما تنساوناش بواحد جيم. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.